السلام عليكم يا شباب ثانوية عامة. ربنا يوفقكم. أنا بداية ببدأ أسجل الامتحان التجريبي الأول. تمام. هي القصة مش إن أنت تاخد الإجابات ممكن أبعتها لك على طول، مفيش أي مشكلة خالص. بس القصة أنا هقول رأيي في وضع الامتحان بصراحة. في بعض الأخطاء هنقولها بالبرهان، وضع السؤال فيه. طيب، في جمل غريبة مصدرها منين؟ هقول لك كل حاجة بأمانة. فأنا عايزك يعني وقت ما تكون فاضي حط الهاند فري كده والمتين واسمع. والله ما تخسر حاجة لو حطيت الهاند فري وسمعت. سمي الله كده ونبدأ بسم الله الرحمن الرحيم كده. الله المستعان. يعني على بركة الله كده. الامتحان التجريبي الأول. أول جملة في الفوكاب لما جيت شفتها ونزل الامتحان التجريبي اتفاجئت. لان يا جماعه المدرسين اللي ادت كذا منهج هتبدا تعلق الجمله دي. كانت موجوده في منهج اللي استمر 5 سنين، كانت نهايته 2019، كانت في يونت 16. تمام. يعني انا فوجئت ان الراجل جايب جمله من منهج قديم مش موجود. اذا ده ظلم باين. انا بقول رايي. يعني انت العب في المنهج، لكن ما تجيبليش جمله غريبه. بص الجمله: During the recession، أثناء فترة الركود، جيمس lost his job، فقد وظيفته. even though، رغم ان هو كان عامل conscientious. رقم دي conscientious. conscientious كانت أصعب كلمة موجودة في ال 16. حي الضمير. يعني أثناء فترة الركود، حتى والله العظيم كان جيمس نفس الاسم. والله العظيم جيمس نفس الاسم. تمام. يعني كان صياد محار وبتاع وقصة كده. فخلي بالك، انا اول ما شفت الامتحان، هل الراجل قصدها ولا هل الراجل جت معاه كده؟ انا اعتقد قصدها. لان لما جه الامتحانات التجريبيه الثانيه جاب حاجات من منهج الاليفل وحاجات ملغيه. اذا حضرتك، تمام، لازم تبقى واخد بالك ان انت لا تكتفي بالمنهج بتاعك. مش معنى كده الامتحان يجي صعب، لا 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 لا، مش معنى كده الامتحان يجي صعب. يعني دي جمله مش اي حد يجيبها. كونشنشس حي الضمير. طب يا مستر الباقي ما ينفعش. ان كوبريتيف غير متعاون. امبيشن غير صبور. ديفكتيف. هي جمله بس اثناء ركود اقتصادي. جيمس فقد وظيفته على الرغم ان هو راجل كونشنشس حي الضمير. لو تفتكر في رقم 2، كنت دايما يا شباب اقول ايه في قاعده يوزد تو؟ كنت اقول لك الاول يوزد تو لازم تفهم معنى الجمله وتبص بعد الاقواس في ايه. طب يا مستر يعني اعمل ايه؟ هقول لك يا سيدي. هنشوف اذا كان الراجل ده كان دي عاده وانتهت ولا ما زالت مستمره. working till ان انا اشتغل الساعه 10 wasn't a problem، ما كانش مشكله بالنسبه لي. I did it must job too. انا عملت ده في وظيفتي القديمه ايضا. يبقى عملته في وظيفتي القديمه ايضا، كمان اكيد الجديده. اذا دي عاده واستمرت. عاده واستمرت. تو هي اللي عملت لي الهيكل ده. وبالمناسبه الامتحان ده نزل في الاول من غير تو، بعد كده الراجل زود تو. هنتكلم على تو خلاص. ونزل في الاول من غير تو، بعد كده تو. شفته الاول من غير تو، بعد كده بيومين اتحطت تو. تو فرقت. اذا هنا انا بعمله في وظيفتي الثانيه. اذا عاده واستمرت، يبقى لازم تاخد الجمله اللي فيها ام او از او ار او جيت يوزد تو، وبعديها الفيرب في ان جي. هي دي. ما فيهاش مشكله الجمله دي عادي. بيفور ما فيش فاعل يبقى الفيرب في ان جي. اذا دي بره، دي بره. ريسايكلينج ولا بينج ريسايكلد؟ هي في كومه هنا. الزجاج هو اللي هيعيد تصنيعه ولا يعاد تصنيعه؟ يعاد تصنيعه. اذا لازم being recycled. حلوه. ما فيهاش مشكله الجمله دي. يعني
انت بيفور بعديها فيرب في اي ان جي، فتلاحظ في 2 فيرب في اي ان جي. طب انهي الافضل؟ لا، الافضل ان انا الزجاج بينج ريسايكل. وهنا الراجل دخل قاعده بيفور مع الباسف، ما فيش مشكله، لا تعليق. ما اقدرش اقول جمله وحشه، لا جميله وحلوه. Which type of newspaper often feature sensational headlines؟ أنا الجرايد اللي بتهتم بالعناوين اللي فيها استثارة ودراماتيك، التابلويد. تمام؟ ودي جملة شهيرة ما فيهاش مشكلة خالص خالص، التابلويد. البروتشيت جريدة كبيرة فيها أخبار المجتمع، حرب روسيا، حرب أوكرانيا، كده يعني، حروب إلى آخره، أي حاجة أو حاجة جامدة في المجتمع يعني. He was accused of the crime. اتهم بالجريمة. اتهم بالجريمة. choose the synonym. اتهم هي charged with. charged with. charged with. ما فيهاش مشكلة. ما ينفعش اقول executed اتعفى عنه. declared innocent. blame يلوم. هي charged with. What term describes state of emotional؟ ايه الحالة بتوصف المشاعر؟ physical, mental, exhaustion، ارهاق، كبد، توتر. الحالة اللي بيجي لك ان انت تبقى حتى كاره الحاجة اللي انت بتحبها. اعتقد يا بيرن اوت، وجمله برضو لا تعليق وسهله، ما فيهاش ادنى مشكله خالص على الاطلاق، يعني اللي هي يعني عاديه، يعني عاديه، يعني ما فيهاش ادنى مشكله خالص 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 خالص، اطلاقا اطلاقا يعني. انا بقول ليا ولا عليا، انا اعتراضي على الجمله الاولى بس. جيمس تيك افتر. وتيك افتر دي ما شفناهاش كتير في منهج ثالثه ثانوي. تيك افتر دي كانت موجوده في الفريزل فيربس في منهج الدرس سنه 2008. كانت تيك دي عليها هاله. تيك افتر يشبه، ريزمبل. في تحفظ على الجمله دي من منهج قديم ملغي، مش موجوده في منهج ثالثه ثانوي. اذا يا بابا لازم تبقى عارف ان في حاجات لازم تزودها. لازم تزودها لان الراجل في الامتحانات التجريبيه الثانيه جاب حاجات كده خارج نطاق السيطره، مش كتير، بس هو تقريبا يعني ايه، نتعب شويه، واي حاجه هتسمعها زياده حطها في اعتبارك وهكذا. What is the primary purpose of introduction؟ ايه الهدف من الانترودكشن؟ الانترودكشن دي اللي فيها الهوك، فيها الفوكس ستيتمنت، وفيها الباك جراوند، وفيها السيزس. البرايمري purpose of introduction هل provide background information، summarize the conclusion، ولا present the main argument؟ طبعا انت عارف ان الانترودكشن بتدي البيزك، تمام، او البريزنت المين ارجيومنت. طب اللي بعديها يا سيدي بيقول ايه؟ is used to indicate the end of declarative، نهايه الجمله دي اكيد الفول ستوب، مفيش مشكله. many students gain practical experience، طلبه كتير بتحصل على خبره عمليه valuable skills من خلال فترات التدريب، ودي من الكلمات المشهوره في المنهج للانترشيب، فتره تدريب، مفيهاش مشكله. The global has dramatically number 11 altered the way we work forcing companies to adapt new technology. تمام، هي اللي بيعطل التكنولوجي وبيعطل حاجات الاوبئه اللي بتحصل، بانديميك، وباء او جائحه، وباء او جائحه. اذا في تعليقي انا الاختيارات كلها زي الفل، انا حرام علي الجمله الاولى دي. تمام. الجمله 7 ليها علاقه بالمنهج القديم، الراجل ده قارئ للمناهج القديمه. اذا يا جماعه في الحاجات اللي بنزودها وخدناها على مدار المراجعه في ال10 حصص، تاخد بالك منها، وانا مجمعها لك برضو ما تقلقش. القطعه حبايبي، انت ليه القطعه عامل ازمه فيها؟ ليه؟ اولا القطعه فيها كلمات صعبه، ده طبيعي، ده طبيعي يبقى فيها كلمات صعبه، تمام. بس يا بابا انت ليه ما تطبقش المبدا اللي احنا عاملينه في دراسه الاسي؟ تمام. يعني ايه مستر دراسه الاسي؟ هي القطعه هتكون 3 أو 4 فقرات ايا كان.
تاخد الفقرة الأولى وتفرمها، وتبقى واخد بالك إن الجملة الأولى اسمها جملة الهوك. جملة الهوك هي جملة بيشد اهتمامك بالموضوع. جملة ممكن يبدأ بداية مفاجأة فيلفت نظرك، بس بعد الهوك بتلاقي جملة الفوكس عايز أركز عليها. بعد الفوكس بيديك شوية باك جراوند، تمام؟ بعد الباك جراوند بيديك السيزس، آخر جملة في الفقرة الأولى اللي هي روح الموضوع. طب ما تيجي نسمي لها ونجرب كده. بص والله العظيم جملة هوك مفاجأة، جملة تثير الاهتمام. You don't need to look back 20 years to realize the tremendous development in science and technology. ايه ده خطفني يا جماعة. ده حتة هكاية، حتة هكاية كده. يقول لك مفيش داعي ان انت ترجع خلال ال 20 سنة اللي فاتت دول عشان تشوف التطور التكنولوجي اللي فيه. ده خطفني، ده خطفني. يعني بيقول لي ما يعني ارجع كده خلال الكام سنة دول وشوف التطور اللي حصل ايه. انا اتشديت. يبقى بيتكلم على التطور التكنولوجي، انا اتشديت يا جماعه. ادي هكايه اهو، معلش انا بدلعها. How these advances are changing the life of a style of millions of people over the world. ده بدأ يقول لي الفوكس اهو، والله بيقول ايه؟ ازاي التقنيات دي بتغير حياتنا. ده هيبدأ يديني بقى ايه؟ باك جراوند. Although television's video were in those days، التلفزيون كان في هذه الايام. No one had heard then of those wonderful remote control. ده جاب ريموت كنترول يونتس that turn on off، بيقفل ويفتح. helping choose entertainment، طبعا entertainment with the latest effort. يعني الراجل بيتكلم عشان تحس بالتطور التكنولوجي مش محتاج ترجع ل 20 سنه اللي فاتوا. انا بقرا الاول دلوقتي القطعه، لكن انا هسيستم لك خطوات بعد كده. بس انا عايز اوريك ان نظام الاسي موجود، نظام الاسي موجود، تمام؟ فالراجل خطفني بيقول لي انت عشان تحس بالتكنولوجيا مش محتاج ان انت ترجع ل 20 سنه. ده لا، ده هتلاقيها شغاله على طول. فجاه بدا يقول لي ان في تطور تكنولوجي. فجاه بدا يقول لي ريموت كنترول. انا واحد من الناس لو ريموت التليفون تلفزيون باظ بنزل فوري اروح اشتري تليفون، اشتري ريموت تلفزيون. وانا هفضل بقى اقوم وادفل واعمل التلفزيون؟ مستحيل. هيبدا بقى يخش على البادي، يبدا بقى يفهمك بقى، ويبدا بقى يقول لك التكنولوجيا دي دورها ايه وعملت ايه وازاي ما تقدرش تعيش من غيرها، ويبدا يديك ادله ويقنعك. ده اللي اتقال واحنا بندرس الاسي. شوف يا سيدي. There are many other effects of technology that made life comfortable. ده في كمان حاجات تانية أثرت علينا مش الريموت بس. You no longer worry about washing dishes. You no longer worry، مش قلقان يا أخي من غسل الأطباق. ديشنج واشنج ماشين، مكانة الغسل الأطباق. can take care of that. You want a hot meal، محتاج وجبة. just pop your favorite hot microwave oven، حط أكلك في الميكروويف. eat ده ضمير هيسألك بيعود على إيه؟ ترجع للجملة اللي قبلها يا شباب. just pop your favorite food and to microwave. eat أنا شايف عايد على الفود 100%. تمام؟ هيبدأ بقى يديك حقائق تانية بقى يعني مش هو قال لك التكنولوجيا دي شغالة. هيبدأ بقى في البادي كده بقى في الميدل باراجرافز يديك حقائق كده. if you want to send urgent message، لو عايز تبعت رسالة سريعة write it down، اكتبها. through your fax machine it arrives on the other side، توصل in a second. عمال يديني حقائق ويأكد بقى للمقدمة اللي قالها يا جدعان. passenger fly نون ستوب، المسافرين بيسافروا من غير نون ستوب different parts of the world. والpilots find the time to relax as the computer do most of the hard work of them. يعني ممكن الطياره تسافر مسافه طويله والطيار يبقى عايز يريح والكمبيوتر شغال. دي بصراحه معلومه ان الكمبيوتر يقوم مهام الطيار انا ما سمعتش عنها، بس انا معاهم. This gives people more time to enjoy themselves.
بتستمتع بنفسك and it explains the remarkable current progress in the leisure industry. يعني بقى صناعة وقت الفراغ بقت تستمتع، أو فعلا يعني تستمتع بالتلفزيون وأنت قاعد، الطيارة بتسافر وأنت مرتاح فتروح كده يعني. فاهم إزاي؟ اداني شوية حقائق بصراحة. يبقى الهوك اللي قاله ده بيقول لك إيه؟ يعني عشان تبص على التطور التكنولوجي بص خلال 20 سنة، مش محتاج تبص عليهم بس، يعني خطفني في الأول. الكونكلوجن هيديك بقى ريستيت للفوكس وريستيت للسيزس، وهيديك تشالنج، تحدي. ليجر today is a big business. الليجر دلوقتي هو big business. Just read advertisement تقرا. You will not believe the variety. You will find something to fit incomes and tastes. يعني انت وقت الفراغ دلوقتي هو بيزنس. افتح الجرايد وهتختار الفسحه اللي تناسبك. As a robot take over the work. الروبوت دلوقتي take over the work of people industry. بقى الروبوت شغال. As communication across the world كم إذن والتواصل بقى سهل. While technology continues to create ways of persuading us to work less. التكنولوجيا بقت خلينا نشتغل اقل enjoy ourselves more. يعني بقيت ان انت التكنولوجيا دي تشتغل تنجز حاجات كتير في وقت اقل، فبتقدر يبقى عندك مساحه تتفسح. So the leisure industry will play a far more important role. هيلعب دور مهم في حياتنا كلنا. حضرتك لو جينا بصينا كده يا حضرات هتلاقي العمليه بسيطه جدا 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 جدا. Which of the following is example of how technology affects our daily life. وايه المثال اللي الراجل قاله بيأثر على حياتنا؟ traditional light الإضاءة، والله ما جابش إضاءة. ريموت كنترول، يا على طول ده بدأ بيها. شكرا، واضحة. وات هاوس هولد، ايه الابلاينس الجهاز المنزلي is mentioned as being influenced by technology to improve convenience. ايه الجهاز اللي اتذكر وبيخليك مرتاح؟ سوينج ماشين، مكنه الخياطه؟ لا. ايه الديش واشنج ماشين، غساله الاطباق؟ قالها انا ما جابش لي الريفرجريتور والثلاجه ولا التوستر. 14 due to modern technology، بسبب فضل التكنولوجيا the life of style of million people has changed. هي حياتنا اتغيرت من 20 سنه اجو، اتغيرت واستنت؟ لا لا لا، ماضي بسيط ده يعني لا، ده الحياه من 20 سنه اتغيرت وبتتغير وما زال وهتتغير. before لا، هي وزن خلال ال 20 سنه دول حصل تغييرات كتير، وزن بتدي معنى خلال بصراحه اقوى. ليجر توداي وقت الفراغ النهارده، ماله يا جدعان وقت الفراغ النهارده؟ مور اكسبنسيف؟ لا، وقال كل حاجه. ليس اكسبنسيف؟ لا، وقال كل اسعار. ماتش مور فاريد، مختلف في الذوق، التكلفه. يعني هو في جمله قرناها تخش الجرايد وتختار الحاجه اللي انت عايزها. ايت، ما ايت احنا خدناها الطعام على طول، فيفورت فود، خلاص دي لقطه على طول. طب ذا بيست تايتل، افضل قطعه، اندستري اند ليجر، يعني الصناعه ووقت الفراغ بعيد شويه. ليجر اند لايف وقت الفراغ. تكنولوجيا اند ليجر، والله هو ده، والله التكنولوجيا والليجر وقت الفراغ. مرادف ريكريشن، ريكريشن ترفيه، جامده ريكريشن دي. خلي بالك يا بابا، ده مره جاب باراجراف في امتحان ثانويه عامه من فتره، قال لك اكتب فقره عن الريكريشن، وسائل الترفيه. خد بالك من الكلمه دي يا شباب، ده ممكن تيجي يعني رايتنج. قال يا سيدي ريكريشن يعني انترتينمنت. انهي كلمه مرادف كونفينسنج؟ لا دي منهج بقى، بيرسويدنج. انا حبيت بس انت بقى لما تيجي تحل تعمل ايه؟ انا حبيت اقرا عشان اثبت لك بس ان الخطوات بتاعت الهوك والكلام ده كله ايه، كله يعني معروف. انت لما تيجي تقرا حاول تقرا جمله البدايه وجمله الخاتمه، وتخش على الاسئله في الاول، بعد كده تمسك تقرا زي ما انا عملت، وتبقى عارف ان الفقره الاولى هيكون فيها القواعد الاساسيه. هوكايه في الاول اللي هو الهوك، يعني فوكس ستمنت كده، فجاه يديك شويه باك جراوند، فجاه يديك السيزس. فالفقره الاولى اخر سطر فيها مهم، خلي بالك. البادي بقى هيقول لك ليه هو عايز كده،
اما الكونكلوجن هنا الخاتمه، لو مشيت كده والله هتلاقي الدنيا لذيذه ما فيهاش مشكله. هنحل برضو القطعه الثانيه عن دكتور عيشه عبد الرحمن، دكتوره عظيمه جدا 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 جدا. على المستوى الشخصي انا قريت لها كتير جدا، كان بتنزل كل يوم جمعه صفحه كامله. تمام. الصفحه الكامله دي بتتكلم عن الناحيه الدينيه بشكل جميل كده وشيق. تمام. فتعالوا يا شباب نشوف مع بعض. هنا برضو هنقرا الفقره الاولى. هتلاقي خطفك بالهكايه كده الجميله. خطفك. دكتور عائشه عبد الرحمن از اولسو نون بنت الشاطئ. ايه ده؟ انت اول ما تقرا بنت الشاطئ في حد اسمه بنت الشاطئ؟ حفزك الراجل. خلي بالك عشان انت في الرايتنج بتاعت الباراجراف لازم تكتب له جمله تخطفه. خطاف وسهل جدا، وهبعت لك جمل خطاف وحاجات زي كده وهنحاول نبسط ونكتب بس انا النهارده هالف معاكم جمله في الرايتنج اوريك. فانت بتسمع بنت الشاطئ ممكن تضحك كده، يعني بنت الشاطئ، بس جواك فضول عايز تعرف مين خطفك. تعال نشوف. إزري ناوند ايجيبشن رايتر، كاتبه معروفه، سكولر، فيمينيست، نساء عاشت في دمياط. She made significant contribution into Arabic. عملت اسهامات للارابيك ليتريتشر، اسلاميك ستاديز، هي كاتبه اسلاميه. breaking societal barriers طبعا، يعني for women in academia. تمام. breaking وبدات ان هي تكسر الحواجز بالنسبه للمجتمع. despite facing the restriction، يعني واجهت، انا هحكي لكم بقى قصتها دي، مش عايز احرق يعني، احكي لكم حاجات تفيدكم اكتر. despite facing the restriction، برغم ان واجهت قيود في التعليم as a girl. انت عارف زمان البنت ما كانتش بتتعلم وكانت ممنوع تخرج من البيت. دكتور عائشه pursued her studies، كملت دراستها سرا. later she graduated، بص graduated هنا فيرفا جاي from كايرو University، becoming one of the first women، اول مرأة receive a higher education. يا ستي يا سيدي ستي بقى، حته ستي دي انا هحكي لك عنها. دكتوره عظيمه اتولدت في دمياط. ده انا على المستوى الشخصي انا بحكي لك بقى هنا. انا دمياط الفتره دي كانت الست او البنت ما بتتعلمش، يعني المجتمع كله كان مجتمع ذكوري وضد ان المراه تتعلم، عيب وكده. باباها بصراحه شاف ان بنته نابغه فبدا يعلمها سرا، مع ان ما فيش بنت تروح تتعلم. اتشهرت، بدات تكتب في الاخبار. تمام. باباها كان بيستحي ان حد يندى عليها عائشه. يعني احنا بابا اتربينا على ايه؟ ان انت ما ينفعش ان انت تنده اسم بنت في الشارع. انتوا بقى دلوقتي بوظوا التقاليد دي، انا ماليش دعوه بقى يعني. تمام. يعني ما ينفعش. باباها كان بيستحي، فاحتراما لباباها ان باسم بنته يتشهر في الجرايد سمت نفسها بنت الشاطئ. ده دكتور عائشه ورك فوكس اون ذا انتربريتيشن اوف ذا قران، فعلا اشتغلت على تفسير القران. صفحه كامله في الاهرام كانت تمسك ايه معينه وتقعد تظبطها وتناقشها بعقليه فذه. and the role of women in Islamic history، ودور المرأة في التاريخ الإسلامي. She wrote extensively on women rights، حقوق المرأة في الإسلاميك framework، بتتكلم عن حقوق المرأة طبقا للشريعة والقرآن. criticize the culture practice that marginalize women، كرهت كل البراكتس، الحاجة اللي بتبقى ضد المرأة. Her most famous works include women in Quran، مرأة في النساء، the wife of prophet، زوجات الرسول، which highlights the lives of influential women in Islamic، ودور زوجات الرسول في التأثير. أقنعك. In addition to her academic work، بالإضافة لعملها الأكاديميك، she received numerous awards for her contributions، تلقت جوائز كتير لمساهمتها في الليتريتشر والسوشيال ريفورم والإصلاح الاجتماعي. before passing away قبل ما تموت يعني، passing away تنتقل الآخرة. Today دكتور عائشة عبد الرحمن is celebrated as a trailblazer، هي ليدر، قائد، who paved the way، هو اللي مهد الطريق for future nation of women in the Arab world،
شجعت المرأة ان هي يبقى ليها دور في المجتمع، وهي ما شاء الله ست جميلة جدا، وكانت تتكلم من وحي القرآن ووحي السنة ووحي الدليل قاطع. تمام. فكانت ما شاء الله يوم الاربع كان بينزل اهرام الجمعة عن دكتور عائشة عبد الرحمن. الكتاب كان يعني الجنان كان بيخلص بسهولة هنا. وانا كنت انا 98 ده كنت مثلا شاب يعني كده وصغير لسه، فكنت بقى بقرا لها على فكرة يعني. هنا وات واز دكتور عيشة بين نيم اسم مستعار. انا قلت لك بقى بنت الشاطئ. تمام. وير واز دكتور عيشة بورن؟ لا دمياط ما فيش مشكلة. وات واز وان اوف دكتور عيشة عبد الرحمن برايمري ارياز اوف فوكس هير ان ورك؟ يا كانت بتركز على المودرن ارت؟ لا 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 لا. ماثماتكس الرياضة، اسلاميك ستاديز. سهلة بصراحة، قطعة اختيارات مباشرة. وات برير دي دكتور عيشة فيس ديورنج؟ ايه البرير الحاجز؟ تمام. اولا lack of schools، نقص المدارس؟ لا لا لا. financial difficulties؟ لا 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 لا. restriction، القيود على تعليم البنت. مفيش بنت تتعلم يا جماعه، مفيش بنت كانت تتعلم وتخرج لغايه ما جه قاسم امين ده اللي بدا يحرك المراه هنا. انت لو شفت افلام سي السيد زمان الست بتقعد في البيت والكلام ده. which of the following is a notable work by دكتور عيشه؟ يعني ايه العمل الجليل اللي عملته؟ women in Quran؟ بصراحه لا تعليق، هو واضح قوي. interpretation of dreams، تفسير الاحلام. Arab Spring؟ لا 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 بصراحه لا. 25 what role دكتورة عيشة عبد الرحمن have at Cairo University؟ دورها ايه في جامعة القاهرة؟ والله هي يعني جامعة القاهرة هتبقى برنسبل، رئيسة، مستشارة، هي بروفيسور أستاذة يعني يا جماعة دي كانت أستاذة تدريس لغة عربية وأدب العرب في جامعة القاهرة أو جامعة عين شمس القاهرة يعني. what was one of دكتور عيشة goals advocate؟ يعني دورها كايه؟ ان هي تبقى مدافعة عن الايه؟ عن المرأة. to promote traditional gender rules، يعني تدعم القواعد او الادوار بتاعت النوع. لا. emphasize women's right. تمام. in the Islamic context، فعلا بتدعم المرأة من خلال الكونتكست، السياق الاسلامي. صراحة دي انهي عام هي باس اواي؟ ماتت؟ انا فاكر والله ده سنة 98، انا فاكر اليوم ده يعني. بعد كده يا سيدي الجرامر هنشوف، وبرضه هنقول اللي لينا واللي علينا هنا وهنشوف. اولا احنا الدرس بتاع ماست ومي ومايت ده قلنا نفهم معنى الجمله الاول. نفهم معنى الجمله الاول. he not to the cinema but he stayed at home. هو دلوقتي انا عايز بس اوضح لك حاجه. مش ممكن اختار ماست هاف جن، لان ماست هاف والبي بي بتعبر عن شيء مؤكد انه حصل. ينفع اقول اكيد راح للسينما بس هو قاعد في البيت؟ لا. should جو مضارع، دي ماضي. تمام. could have gone. تمام. خلي بالك، وساعات could have والبي بي بنسميه تعبير الفرصه الفائته. والله could دي مشكله. فرصه فائته زي اسمع الجمله دي. I stayed at home، انا قعدت في البيت but I could have gone to the cinema، يا ريتني كنت رحت للسينما. بيبقى فرصه فائته، ندمان على حاجه عدت منك. could have والبي بي من ضمن معاني could الفرصه الفائته. هنا تعبير الفرصه الفائته. الجمله دي بصراحه انا مش عايز اقول الحل الصح، بس انا عايز اقول الغلط ليه الاول. one reason for dams are built is ايه يا جماعه are built is؟ السدود ده تبنى كذا. have built is هي being يا جماعه. ليه؟ اولا انا عايز اقول كده دلوقتي one reason for dams being built كلها على بعضها. تمام. احد الاسباب لبناء السدود ان السدود تبنى is being built. كل دي جمله being built. هنا بقى رقم 30. شباب لما تيجي لك ويتش وات ويتش، جرب الاول. بس انا عندي هنا اوبجكت بتاخد حرف الجر تو، غالبا تو دي تو ويتش عشان اوبجكت. ليه؟ سميت جيشن عملت اقتراح تو ويتش نصر اوبجكتيف. بصراحه
عشان كده يا جماعه اوبجكت 2 لازم تاخد بالك من حروف الجر. يعني اوبجكت 2 بقى هتاخد تو ويتش، لو كانت ابولوجايز فور ويتش لازم هنا بقى 30 وي نو ذات تو الانفينيتيف، يبقى لازم تاخد فعل بيجي معاه تو الانفينيتيف. تمام. وي نو وات هي بوت ان مش هتمشي كمعنى ولا ويست. ياخد تو الانفينيتيف هو كوز. كان عندك افعال زي allow وزي كوز وزي جيت وزي بيرسويد وكونفينس وفورس بتاخد تو، وعندك افعال زي هاف وميك وليب بتاخد انفينيتيف. هنا معلش يا جماعه دي غلطه، دي غلطه، معلش دي معموله خط كده غلط. هي الاجابه جو، الاجابه جو. ليه؟ اوعى تنسى ان suggest recommend وكمان في insist on. suggest recommend جملتي المشهوره دول في حته تانية، لو في بعديهم subject يبقى لازم اخد infinitive او should الانفينيتيف، infinitive او should الانفينيتيف. وانفينيتيف كلمتي المشهوره الناس اللي معايا بقى يعني الفعل على الابيض جو. 33 عجباني بقى في ايه؟ لايك من ضمن الحواديت، والناس اللي بتاخد معايا وبتحضر معايا سي اونلاين او في اي مكان طبعا لازم تبقى عارفه ان لايك من الحواديت. لايك ممكن يجي بعديها تو الانفينيتيف او فيرب في ان جي. تمام. الاثنين صح، الاثنين صح. هنا انا ما بحبش اخبر ولا اخبر، اقسم بالله العظيم في حلين الاثنين صح. يبقى to be told صح لو موجود، و being told لو موجود. هي being told، بس والله لو قال to be told to be told كانت تبقى صح. طب ليه الاثنين صح؟ عشان لايك بيجي معاه الاثنين، اما لو جت would like اكيد بتبقى تو بس. 34 I really admire this woman، معجب بهذه المرأة دي، هي لابسة كويس، اسمها well dressed، ماشي مفيش مشكلة. هنا بقى الجملة دي عجباني، الجملة دي جدا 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 جدا. أنا هقول لك الإجابة وبعد كده يا سيدي أقول لك ليه، هتتفاجئ. أعلى فكرة في الدايركت والاندايركت. هنا الراجل ذكي بيزاولك، حاطط لك علامة استفهام عشان تفتكر إن هي سؤال وتحاول تجرب الأولى. يا بابا علامة استفهام موجودة عشان خاطر كان، علامة استفهام موجودة عشان خاطر كان. وات تيجي في النص جملة خبرية، وات تايم ات از، وش كده وات تايم ات از. تمام. طب يا مستر علامة استفهام، يا ابن الحلال علامة استفهام دي موجودة عشان خاطر مين؟ عشان خاطر كان اللي في الأول بس. تاني حاجة اكتب عندك القاعدة دي، أي أداة استفهام تيجي في النص تعتبر conjunction رابط. conjunction رابط يعني subject verb. أديك مثال، أديك مثال يا سيدي. يعني مثلا لو جه قال لك هنا، لو جه قال لك هنا could you tell me، ممكن تقول لي ادي where، ادي do you live، هجيب اختيارين بس، وادي you live. تمام. وهنا علامه استفهام. يا جماعه الخير علامه استفهام موجوده عشان خاطر مين؟ كود. وير في النص هنا يبقى رابط، يبقى you live بس. فهو بقى ذكي حاطط لك علامه استفهام عشان انت تشك، لا. تمام. ودي جمله عاديه. هنا بقى الترجمه حضرتك هتعمل ايه؟ responsible tourism entails making careful choices that will not affect the environment negatively. خلي بالك ان انا لما جيت دلوقتي قريتها كلها على بعضها ما وقفتش، ما وقفتش. اوعى تقرا الكلمه الاولى وتسكت والثانيه وتسكت، اقرا وهات المعنى. انا شايف المعنى بيقول ان السياحه بتنطوي، او السياحه المسؤوله بتنطوي ان انت تعمل اجراءات متأنية لا تؤثر بالسلب على البيئه. مبدئيا ينطوي على السياحه، في حاجه ينطوي على السياحه المسؤوله، في حاجه اسمها كده ينطوي على السياحه المسؤوله. صراحه ده عربي فيها خبلان. اتخاذ خيارات حريصه، في حاجه خيارات حريصه،
ما يقول لي خيار وخلاص بقى. لا بصراحه لا. تنطوي السياحه المسؤوله على فرض الخيارات متأنية صراحه جمله ملهاش اي معنى خالص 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 خالص. وبعدين تؤثر بالسلب، هي لا تؤثر، سوري، متأنية مما يؤثر بالسلب، لا خلاص على فرض خيارات دي لا، سوري الأراضي الثانية. تنطوي السياحة المسؤولة على اتخاذ قرارات متأنية تؤثر بالسلب، لا طبعا. بص الأخيرة، تنطوي السياحة المسؤولة على اتخاذ قرارات متأنية لا تؤثر بالسلب عليها، بصراحة مبدئيا. تانية هقرا برضو. It has been proven that meditation helps create a stress-free work environment and improvement productivity rates. يعني الراجل بيتكلم عن المديتيشن ان التأمل، تمام، بيخلق حاله بتساعدك ان انت تشتغل في وقت في بعيد عن التوتر، وتزود الانتاجيه. ده اللي انا فاهمه مبدئيا. قد ثبت ان التامل، تمام، قد ثبت ان التامل يساعد على تهيئه بيئه عمل خاليه من التوتر، ويحسن اسعار الانتاجيه. وما قالش اسعار، وقال معدلات بره. لقد ثبت أن التأمل يساعد على تهيئة بيئة عمل خالية من التوتر ويحسن معدلات الإنتاج. والله أنا راضي عنها مبدئيا، هقرا الباقي برضه. لقد ثبت أن الوساطة تساعد على تهيئة بيئة عمل بلا توتر. تمام؟ بيئة عمل، أن الوساطة، وساطة مين يا عم؟ بره. قد ثبت أن التأمل يساعد على خلق بيئة عمل، تمام؟ هو ما قالش خلق، هيلبس كرييت، إن أنت إيه؟ يعني على تهيئة بيتعمل بلا توتر وتحقيق انتاجيه كبيره. حتى لا سوري، خلق معقوله بس مفيش انتاجيه كبيره والمعدلات. اذا واضح ان هي رقم بي. بس حتى لما وصلت للحل اتأنيت. هقرا برضه. لقد يسرت التجاره الالكترونيه. يسرت ايه يا عم الحاج؟ هنشوف. يسرت التجاره الالكترونيه كثير من الناس عمليه البيع والشراء الكترونيا، وهذا بدوره يوفر الوقت والجهد، فضلا عن خلق مناخ تنافسي يصب في صالح المستهلك. اولا اي ايكونومكس، تمام، مبدئيا ما فيش مشكله. اي ايكونومكس نشوف. has made it easier for many people، خلت ناس تشتري وتتاجر الكترونيكي، ماشي. save the time effort، ودلوقتي ماشي. to creating، بالاضافه لخلق competitive climate، ماشي. الفوائد ما فيش مشكله، تمام. and the نقط first لا حضرتك، البروديوسر هو الاول، لا، صالح المستهلك اولا. مستهلك هو الكونسيومر. غلط، رفضتها عشان دي. هنشوف الثانيه. اي ليرنينج، والله ما مكمل. اي ليرنينج التعليم عن بعد، الاونلاين بره، ده الاي كوميرس. خلاص خلصت، قفلت، مش هكمل. بص سي بقى. اي كوميرس هاز ميد ات ايزير، خلتها للناس تو باي اند سيل الكترونيكلي ان تيرن، تمام. ده ان تيرن سيبز، يوفر الوقت والمجهود ان اديشن تو كرييتنج كومبتيتيف، بيئه متنافسيه تفيد مبدئيا دي بنسرح لها، بس هشوف الاخيره برضه، حتى لو انا مسرح لها دي كده. شوف الاخيره ونشوف. الاي كوميرس هاز ميد ات ايزير فور ماني بيبل تو باي سيل الكتريكلي، كهربائيا، بره الكترونيكلي. خلصت خلاص كده، اذا سي هي الصح. طب تعال نشوف يا سيدي اللي بعديها. لابد ان تتعلم كيفيه اداره الوقت، تايم مانجمنت، دي كانت عندنا، وترتيب اولوياتك حتى تنجز الكثير من المهام المختلفه بكفاءه وفي وقت مناسب، وهذا بالتاكيد يجعلك شخص منتج وناجح في الحياه. اول حاجه you must learn how to arrange your time. لا حضرتك دي بره، دي عندنا manage your time. مش هكمل. manage your time اللي هو معناها ايه؟ ترتيب. manage your time and manage your priority، ده عكس، تمام. يعني هنا بيقول ايه؟ اداره الوقت. المفروض الوقت اقول
مانج، والاولويات ارينج، يعني جاب دي مكان دي. شوف اللئيم، لئيم والله. المفروض ارينج بريوريتي الاولويه، مانج تايم عكسها يا بره، عكس الاثنين. فمش هكمل خلاص. you must learn how to manage your time. هنشوف بقى لازم تتعلم ازاي انت manage your time. arrange your priority. بص هنا جابها صح. to accomplish تحقق lot of different tasks sufficiently بكفاءة. this definitely makes you productive بيخليك منتج. successful person in career، ما قالش in career، وقال في الحياة بره. دلوقتي كله بره. سي you must learn how to manage your time and arrange your priority to accomplish a lot of different tasks efficiently in time. دلوقتي مفيش مشكله. this definitely makes you بيخليك productive وناجح في الحياه. مبدئيا مستريح لك. نقرا اللي بعديها. you must learn when to manage your time. خلي بالك بقى. you must learn when you manage your time، ولا قال هاو بره؟ لا هي هاو. and arrange your priority in order to refresh a lot of different tasks in timely manner. It definitely makes you customer. طبعا هنا لو جينا بصينا هنلاقي to refresh a lot of different tasks. لا refresh ايه؟ ما جاب سيره refresh خالص دي كده. to accomplish تحقق. اذا هي الاجابه سي. حضرتك بقى يعني لازم تبقى في جريت اكسبكتيشنز مجهز الكاركترايزيشن شخصيات. يعني مثلا السؤال الاولاني how does feel، كيف بيب feel about ستيلا؟ how does she treat him؟ طبعا لازم تبقى عارف ان في حاجات لازم تحفظها. علاقه بيب بستيلا، وستيلا علاقته بيها ايه؟ هل هي بتعامله خلال القصه؟ اولا انت حاول تبسط. يعني بيب falls deeply in love with Stella، او مثلا بيب loved Stella greatly، مثلا بيب loved Stella so much. كل ده انا بقوله يعني ببساطه شديده جدا. تمام. هي بتعامله، لا ده عاملته معامله سيئه جدا. she treats him badly، she treats him with coldness، ببرود. فاهم ازاي؟ المهم طبعا ممكن تقول although she treats him badly، برغم ان هي بتعامله وحش، he loved her، he devoted her، بيعشقها. بسيطه يعني، ما فيهاش مشكله. كل ده انا ممكن اقوله هنا وتكتبه عادي، يعني كلام في البسيط. طب بعديها وات موتيفيتس بيب، ايه الموتيفيتس اللي بيحفز بيب يبقى جنتلمان؟ اولا في البدايه his love for Stella، ممكن تقول as he loved Stella. لاحظ انا بحاول اجيب جمل سهله. he loved Stella so much. تمام، ده بيحب ستيلا، ده من ضمن الاسباب هنا. تمام. وبعدين ايه اللي بيحفز بيب؟ هو حبه الاساسي للسله بس، مش اكتر يعني. ده في الاساس يعني، ده في الاساس. هنا بقى سيدي فوائد الاوت دور اكتيفيتيز. بيتكلم عن انترودكتيف. بص بقى انا هقول لك على حاجه بسيطه. بص يا سيدي، حضرتك هتكتب العنوان هنا اهو. انا هرتجي الجمل معاكم اهو، الف جمل. ادي benefits of، لحظه كده هرفع القلم اهو كده. فوائد الاوت دور اكتيفيتيز، الانشطه الايه الخارجيه. هنفترض ان دي الصفحه، هنفترض ان دي الصفحه. تمام. هو معلش العنوان انا عايز اختصره واحطه في النص تاني عشان يبقى شكله حلو، واغير الخط كده الفونت بتاع الخط. هنكتب هنا او الدور اكتيفيتيز، الانشطه الخارجيه. هفترض يا سيدي ان الصفحه هنا، هفترض يا سيدي ان الصفحه هنا. خلاص كده ادي الصفحه هنا. لازم ابدا واسيب مسافه. هبدا بهكايه حلوه جدا. الاوت دور اكتيفيتيز، الانشطه اللي هي خارج البيت، كره القدم، حاجات اللي بتلعب بره البيت، كره القدم، سباحه. ممكن ابدا اقول ايه؟ can you imagine
can you imagine ألا تتخيل living أو تقول the life عادي the life without من غير practicing ممارسة outdoor activities. هل تتخيل ان تقدر تعيش من غير ما تمارس أنشطة خارجية؟ خلاص انت خطفتني كده يا سيدي، خطفتني كده. تبدأ بقى بتقول ايه؟ انا مش عايز اكتب جمل صعبة، يعني انا مش عايز اكتب جمل صعبة، انا هحاول انقي بطريقتك. ممكن تقول of course بالطبع everyone كل واحد should practice تمام his own favorite activity. كل واحد يمارس نشاطه to be fit عشان يكون fit لائق and healthy صحي. لا تتكلم اهو لازم تمارس رياضه، ده حتى ربنا قال وكلوا واشربوا وامشوا في مناكبها، وكلوا واشربوا وامشوا في مناكبها. يعني يا بابا ربنا ما منعش الاكل وكل إيه اضرب، بس تمشى واعمل رياضه، ده ربنا قال كده. لكن زي مثلا عندك مرض السكر بيجي نتيجه ان انت بتاكل كتير وبتنام ما تتحركش، فلود على الجسم مفيش حرق. تمام، انا بحاول اكتب باسلوب بسيط. تمام، اديني بقى حته باك جراوند، اديني حته باك جراوند بقى كده. all doctors كل الدكاتره تمام say او بيقولوا that all people ان كل الناس should يجب ان practice تمام sport الرياضه. هكمل هنا معلش كده in their daily life حياتهم اليوميه. اديني بقى السيزس، اديني السيزس يا سيدي بقى، اديني السيزس بقى. السيزس بقى هنا، السيزس هنا without من غير outdoor او من غير practicing ممارسة تمام outdoor activities. I think that اعتقد you will go and visit اسمع بقى الحتة دي doctors so a lot كثيرا جدا او much او هتزور الدكتور many times مثلا الى اخره يعني. بس فعلا انت من غير ان ما تعمل رياضه هتروح الدكتور كتير. بسط. طبعا انا هبقى انزل اللي هو ايه البي دي اف بتاع الامتحان ده باذن الله كده اللينك بتاعه، وهنزل كل امتحان، وده الامتحان الاولاني يا شباب، وهبقى لينا اعداد بقى تانية. تمام، اذا تعليق على الامتحان قلته انا مش معقب غير كلمتين في الاول خارج المنهج، لكن بقيه الامتحان باذن الله يتقفل يا شباب. لقائنا مع الامتحان الثاني يا شباب. هنا بقى انا عايز اوصل لحاجه مهمه جدا، الهدوء يا شباب وانت بتحل، هدوء وانت بتحل. الجمل ما فيهاش مشكله، هي عايزه واحد هادي راسي، ما فيش اي مشكله خالص. دمتم موفقين. لقائنا مع الامتحان الثاني باذن الله قريبا باذن الله. شكرا يا شباب، اشوفكم على خير، مع السلامه.